متابعينا، توقعات الحلقة 69 من مسلسل سلمى شكلها رح تكون نار، والأحداث رح تتغير فجأة، وسلمى رح تطلع أقوى من قبل من بعد صدمة الحلقة 68. وقررت كمان انه ما عاد تسكت ولا عاد تترك حدا يلعب فيها، ولا عاد تكون ضحية لأي شخص، وخصوصي طارق وكنعان. وبداية الحلقة رح تكون مشحونة، وسلمى رح تواجه الحقيقة ورح توقف بوش كنعان بدون خوف، ورح تقله كلمة تكسره من جوا، لأنه كنعان مو متعود يخسر أبدا، وكنعان أصلا عم يغلي من جوا وعم يحاول يرجع السيطرة بأي طريقة. بس هالمرة الوضع غير، سلمى صارت أذكى وأهدى وعم تراقب كل حركة حواليها، وعارفة كمان إنه في مؤامرة كبيرة عليها، وبالحلقة 69 رح تكتشف جزء منها. وهون بيدخلوا الشخصيات الجديدة. أول وحدة هويدا، وهويدا شكلها ماسكة سر كبير، يا أما بتعرف شي من ماضي كنعان، يا أما بتعرف علاقة طارق بالقصة، يا أما شايفة شي ممنوع وما حدا بيعرفه. وهويدا رح تكون نقطة تحول. وبنفس الوقت بيدخل نديم، شخصية غامضة بس فعالة، ونديم يا أما رح يحمي سلمى يا أما رح يكون جزء من اللعبة، ووجوده رح يزيد الطينة بلة، لأنه كل كلمة رح يقولها رح تكون مشكلة عند شخص تاني. وميرنا راجي كمان رح يكون إلها دور مهم، واحتمال تكشف ورقة خطيرة أو تترك تسجيل يغير قواعد اللعبة كلها، أو يمكن تكشف علاقة سرية بالماضي. وميرنا بالذات رح تعمل صدمة كبيرة. وأهم أحداث بالحلقة إنه رح يكون حادث بالمستشفى أو مواجهة قوية بالمستشفى، أو مواجهة قوية ما حدا بيتوقعها، أو حدا بينصاب وبيختفي، وهون الكل بيصير يشك ببعضه. وكمان هون القصة بتولع أكتر وأكتر، وكنعان بهالوقت رح ينهار شوي لأنه سلمى ابتعدت عنه فجأة، وهو ما بيتحمل يخسر السيطرة، فرح يلعب ألعاب نفسية، ورح يبعت رسائل مشفرة، ورح يراقب تحركات سلمى، ورح يفوت أسماء بالقصة مثل نديم وهويدا. وطارق كمان حليف غريب ورح يبين مع سلمى، بس رح يكون جواته هدف الانتقام، وبده يكسر كنعان بأي طريقة، ورح يستخدم وجود سلمى لحتى يضغط عليه. والحلقة 69 رح تكشف أسرار كبيرة، خيانة كبيرة يمكن تظهر، علاقات سرية بين الشخصيات، أشياء كانت مختفية بكل حلقات المسلسل، وهلأ اجى الوقت انه تنفتح كلياتها، مثل الخاتم اللي شفناه من قبل رح يكون مفتاح الحلقة، يا لعبة جديدة من كنعان، يا زواج وهمي، يا أما خطة للسيطرة على سلمى. بس المفاجأة انه كنعان نفسه رح ينجرح هاي المرة، ومشاعره رح تنقلب عليه، والنهاية رح تكون صادمة، وسلمى بتواجه الحقيقة كاملة وبتقلهم كلمة واحدة بتسكت الكل. النية تبع طارق رح ينكشف جزء منها، وكنعان رح ينهار نفسيا، وهويدا بتترك ورقة مهمة، ونديم بقرر يتحرك، وميرنا بتفتح باب جديد بالقصة. الحلقة 69 مو حلقة عادية أبدا، رح تكون بداية العاصفة، ورح تغير كل شي بالموسم، ورح تخلي كمان المشاهدين مذهولين لآخر حلقة. هي كل توقعاتي للحلقة 69. بتمنى انه تحطوا اعجاب للفيديو وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيهات لحتى يوصلكم كل شي جديد. شكرا، الى اللقاء.